منير. اهلا. على السلامة. الله يسلمك، انت اللي على السلامه. واش غندير؟ عادي. oui، واش غندير؟ واحد المشطه ديالي كاع ما لقيتها انا. سبحان الله، الا ما لقيتيش مشطتك ما تمشاش بشي مشطه اخرى. لا، خصني ديالي. اللي شاف يقول عندك سوالف عقله. ايوا انت تشوفي في راسك واحد الحاجه. والله فيا الجوع، باغي ناكل، ما كليت والو. هي لا مشيتي بدلتي حوايجك، خلي لي الكوزينه. شوف منير، ما نكذبش عليك، والله تاعي انت راك عارفني، stress ديال الخدمة و stress ديال الدار، خاصني ندير هادي بزاف عليا. ها شنو الحل في نظرك؟ خاصني شي خدامه تعاوني في الدار، انت راك عارف اللي كاين، نجي من المرهقه من الخدمة باغي غير نعس. وشوفي فاطمة الزهراء، هاد القضية ديال الخدامة انا راه ما كتعجبنيش بصراحه. انا ما كنبغي حتى وحده تدخل عندي للدار، وكنظن حتى انت راه نفس الشيء، راه هادشي اللي كنتي كتقولي لي من قبل. ايه، كنت كنقول اسيدي هادشي، ولكن رشت الحمل كثير عليا. انت راك عارف نهار كامل الدوسيات فرعوا ليا راسي، عا باش كنجي للدار خاصني نجمع، خاصني نعطي حتى نتايا وقتك. كتقول لي لا، كتمشي كتنعسي وكتخليني. كيفاش غادي ندير؟ واش هادشي غنتقسم انا على اربعة؟ ايوا راه انا كنخدم على شنو؟ انا كنت كنبقى ناعس النهار كله في الدار. المهم ما علينا. انت راه كتخدم ايه، ولكن راه ما كتجيش تشقى في الدار معايا، الناس راه كيعاونوا عيالاتهم ولا لا؟ شوفي نقول لك واحد الحاجه، كل قابل شغال، انا هادشي اللي كنعرف. المهم ماشي مشكل، ما عليناش. شوفي لاله الخدامة اللي بغيتي ومرحبا على راسو العين. ايوا على سلامتنا مني وافقتي لي. ياك لاله؟ اييه. شوفي الخدامة اللي بغيتي، غير تكون بنت الناس وتكون داخله سوق راسها وعلى راسو العين، علاش لا؟ شوف اسيدي، كاينه واحد البنت خدامه معايا، عندها واحد الخدامة الله يعمرها دار، وقالت لي عندها اختها، وغادي نشوف اختها وجي تعاوني هنايا، حتى هي دريويشه كتعاود عليها الله يعمرها دار. وغتكون مزيانه، داكشي اللي بغينا، اللي كتعرفو احسن من اللي ما كتعرفوش. وياه صح، دابا غادي ندخل ندير لك الطاجين. يلاه لاله، ايوا بيني ليا. واخا نبدل عليا حوايج. يلا واخا الوليد. الحمد لله، كي جاك الغدا؟ مزيان بواحد. عطاتك فاطمة الزهراء تغديتي مزيان. قول لي، بغيت نسولك. مرحبا الوليد. سمعت كي تقول تجيبوا شي خدامه، تقول فاطمة الزهراء نجيبوا شي خدامه، اش غاديروا بخدامه ولدي؟ واش غادي نقول لك الوليد، فاطمة الزهراء عيات، ما حيلتها لبرا الخدمة ديال برا، ما حيلتها للدار، وعيات الوليد. قلنا نسالحوها شوية وداك الشيء ونجيبوا خدامه تعاونها، ما فيها باس. ديك الخدامة حتى هي تدخل شي شوية وتدبر على راسها، وفاطمة الزهراء حتى هي ترتاح شوية. والخدامات خايبين في هذا الوقت هذا ولدي، لا هما انتم بجوج ما عندكم ما ديروا بهاد الخدامة هادي. شوف الوالد، انا متعافق معك، حنا غير بجوج، ولكن ما عندنا ما نديرو لها خطر، هادشي اللي كاين. بالنسبة للخدامات الوالد، راك عارف الناس حجر وطوب، كاين المزيان وكاين الخايب، وهادشي اللي عطا الله، غنصبروا معاها الوالد شوية وصافي، هادشي اللي كاين. واش نقول انا اللي عيا راه قلت لك، راه ديروا هضرتي، راه ما عندكم ما ديروا بخدامه، راه انتم اللي جاب الله تاكلوا بجوج، كل واحد يدير شوية، والنبي عليه السلام ما عندكم ما ديروا بالمشاكل، الخدامات كلهم غير المشاكل. والوالد واش عمرك انت درتي شغال الدار؟ عمرك عاونتي الوالدة الله يرحمها في شغال الدار؟ ما عمرك درتي حتى حاجة الوالد. وتا انا راه بحالك، راني خرجت ليك، ما كنقدر ندير والو في الدار. ايوا داكشي علاش فاطمة الزهراء خصها اللي يعاونها، وما فيها باس الوالد، ما فيها باس، نجيبو خدامه ونشوفو صدقات لينا داكشي اللي بغينا، ما صدقاتش الوالد راه الله يعاون، الله يعاون ونبينا عليه السلام. ايوا اللي بغيتي ديروها. زيدي مرحبا بك. ترحب بك الجنة اختي فاطمة الزهراء. عادي، هي هذه داري انا. زوينة تبارك الله. بارك الله فيك، مازال نوريك ان شاء الله الدار كامل على حقها وطريقها. ان شاء الله اختي. قولي لي دابا، تعرفي الا سخرتك هنا للحانوت وترجعي تعرفي؟ المرة الاولى المهم ما نسولو ونمشيو، ما نعرفها شوية نولف ونعرف نبقى نمشي نتسخر ونجي. هو زعما راني وريتك زعما، ولكن ماشي مشكل، بشوية بشوية ان شاء الله حتى تتعلمي. ان شاء الله اختي. ايوا زيدي يلا نوريك البيت بعدا فين تجلسي وبدلي حويجاتك وضربي لك شي تدويشه عا باش هذيك الساعة نوريك الكوزين. واخا اختي فاطمة الزهراء دابا واخا، الله يرحم الوالدين، شكرا. مرحبا بك. مسكينه شحال درويشه. ها انت يا لاله، هذا هو البيت اللي غادي تولي تنعسي فيه. صافي اختي فاطمة صافي؟ الزهراء صافي. واش خاصك شي حاجة اخرى؟ لا ما خصني والو، نوض دابا نبدل عليا وندور لك بالدار، نضرب واحد التخميله هي هادي. شوفي هاد النهار انا عطيك congé، ارتاحي ليا مع راسك، ضربي لك شي دويشه وبدلي حوايجك وتسكاي شوية حتى لغدا ان شاء الله، وديك الساعة بدا يشغل الدار. ان شاء الله انا مرتاحة ماشي مشكل، ندوز غد شفيفه خفيفة وهادي وصافي حتى لغدا ونخمم. انت راك عارفه كاين غير انا وراجلي، الدار عندنا نقية، ما كاين زعما شي روينه بزاف، الدار نقية، غير ارتاحي مع راسك. ديك هي الدنيا وما فيها. انا بغيت غير نقول لك واش انت ملي دخلتي للدار حسيتي براسك مرتاحة؟ لا اختي مرتاحة الحمد لله، والله من التعامل ديالك معايا وداكشي مرتاحة، ما كنحس بك بحال اختي، وسمحي لي على هاد الكلمة. بالعكس، حسن ليا الشرف يكون عندي اختي، انا راه كاع ما عندي اختي، كاينه غير بوحدي، والحمد لله على كل حال. وانت دابا تولي اختي وصاحبتي في كلشي. ياك لا يخطيك. صافي اختي فاطمة الزهراء، انا نبدل دابا، كنقول لك كنوض نضرب واحد الشفه للدار ونجمع عليك هادشي ما يتجمع في الكوزينة. بالي انت راسك قاصح ما كتسمعيش، بغيتي تنوضي تجبي وصافي. ماشي مشكل اختي، مولفه تمام. واخا لا ماشي مشكل، خدي راحتك، بدلي عليك، نوضي بعدا دوشي وبدلي عليك حوايجك، وديك الساعة ديري اللي بغيتي. واخا صافي، شكرا، الله يرحم لك يلا. الوالدين. الحمد لله يا ربي اللي طيحتيني في هاد بنت الناس، باين في ظريفة وتا راجلها يكون درويش. السلام عليكم. وعليكم السلام. بخير؟ لاباس لاباس الحمد عليك؟ لله. جلسي. الحمد لله، واخا سي منير. كلشي مزيان؟ لاباس، انت هو راجل اختي فاطمة الزهراء؟ اييه. انت البنت الجديدة؟ اييه. ايوا مزيان، على سلامتك ومرحبا بك. الله يسلمك، ترحب بك الجنه. مرحبا بك. وجيتي بديتي بالتماره هي الاولى؟ كندور شوية بالدار وصافي. ايوا ما فيها باس. المهم ياك ما خاصك شي حاجة؟ لا ما خاصني والو هاد الساعة. انت منين جيتي؟ اش من بلاصة انت كتسكني؟ كنسكنو حنا خارج كازا. فين خارج كازا؟ في تاطملي. في تاطملي. ايوا مزيان. قولي لي، فايته خدمتي في الديور ولا اول مرة؟ شنو كنتي كديري؟ قارية ما قارياش؟ انا قارية، والديور déjà كنت كنخدم. وعلاش ما كملتيش قرايتك؟ ايوا الوقت والظروف هي اللي ما خلاتنيش نكمل القراية ديالي. ايوا ما فيها باس. فاطمة الزهراء كاينه ولا خرجت؟ لا هاي متكيه في البيت. واخا لاله. المهم شوفي، خذي راحتك واعتبرينا خوتك، واي حاجة بغيتيها ولا هادي قولها ليا ولا قولها لفاطمة الزهراء. واخا سي منير، شكرا بزاف، لا يخطيك، باينة في الظريف وولد الناس. لا مرحبا، الله يودي، حنا خوت الحمد لله. شكرا، لا يخطيك. يلا خليت لك راحة. واخا شكرا، باينة فيه ظريف، غيخلي لي صحيحتي. منير. فاطمة الزهراء. على السلامة. الله يسلمك. بخير؟ الحمد لله. مرتاحة ليا مع راسك دابا؟ ها؟ والله الا مرتاحة ومسنطه العظيمات. عاجبك الحال؟ ايوا ضروري. قولي لي، كي دايرة السيدة؟ مزيان؟ الصراحة الله يعمرها دار، هي درويشه. انا كتبان ليا مزيان، راه دخلت شفتها، هضرت معاها، سولتها منين، قالت لي راه غير من هنا من النواحي. وبعدا مزيان ملي غير من هنا من النواحي، بعدا قريبه. من بعدا جيتي وتحدثتي وجلستي وعاودت لك هادشي كامل. ايوا راه داري، خصني نطمن ونعرف شنو كاين ولا لا. ما بقيتيش كتثق فيا انا؟ ماشي ما كنثقش فيك، لكن انا اللي كنعرف البشر كيفاش داير. بصح عندك الحق. فهمتيني؟ البشر ولا صعيب. وياه، والحمد لله على كل حال، ربك يلاقينا معاه ما احسن منا. والحمد لله. فراسكش الوالد راه ما عجبوش الحال. علاش؟ ما باغيش، قال لي ودي نتوما غير جوج وهادي. في الحقيقة هضرتو راه على صواب، عنده الحق. نهار هاد الوالدين ما خاصش كلشي يتدخل فينا، حشومه. شوف نقول لك واحد الحاجة، هذاك با ماشي اي واحد. ثاني حاجة، فاش كتبان له واحد الحاجة ربما ما تقدر تكون ما هياش، راه كيخصو يهضر معايا. وقيلا الغلط انا اللي درتو اللي جيت كنقول لك هاد الهضرة هادي. لا بالعكس، لا فرحات عليا انا تقول لي اي حاجة. واخا لاله. المهم السيدة كتبان درويشه، تهلاي فيها وتوصل الوقيته ديال الشهر ديالها عطيها امورها. واخا انا راه باقي غادي نسول عليها شوية، نسول على دارهم، على والديها. المهم اللي يطمئن قلبي. غادي تخطب؟ غادي نخطب، غادي راه اكثر من الخطبة. مازال فاش كتخطب راه كدير امورك وراك، كما دابا راه كتخدم هكاك ما كتعرفش اش كاين كاع. وهي بصح عندك الحق، غير هي درويشه وغادي نتهلاو فيها ان شاء الله، واللي بغات نديروها ليها، واللي دار شي حاجة راه يخلصوا الله. واخا والدها وناسيها نتهلاو فيها، واللي بغاتها نديروها ليها نتهلاو فيها. واخا اللي بغاتها نديروها ليها علاش؟ وعادي راه بحال اختي، بالعكس راه عجباتني والله العظيم. واخا لا ما كاين حتى مشكل. تعطيك photocopie la carte ديالها، ضروري تكون عندنا. ها صافي راني خديتها، واش غادي عاد تقول لي؟ واخا لاله، انا غادي نوض نضربها بشي دويشه. واخا سيدي، بصحتك وراحتك. انا غنوض نصاوب لك شي حاجة تاكلها. ايوا بصح هو كلامه على صواب، ولكن الدنيا راه عرفت كي دايرة والله، وليتي كتخافي شي ولا كيخلع شي، والحمد لله على كل حال. السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس بابا عليك؟ عياد بخير؟ تبارك الله الطاجين، الحمد لله الطاجين عاطي الريحه، تبارك الله. منين جيتي انت مهليه فينا. ياك بعدا عاطي ريحه ديال الطوجين في الدار. ديما نقول ما تسرك، الله يعطيك الصحه. امين، الله يخطيك ابا المهم انا عوين. خارج، ياك ما خاصك شي حاجه؟ لا ما خاصني والو هاد الساعه، صافي. والله ما تعطلش باش تجي تاكل الطويجين ان شاء سخون. الله، واخا. صافي، يلا بابا عيد، شكرا، الله يعاون. اختي. قال لي وعيد كان عندك هنا. اييه. ضروري خاصو يطل، ضروري. سبحان الله، الا عجباتو شي حاجة راه عجباتو، ما عجباتوش راه ما عجباتو. قال لك اختي عجباتو ريحه ديال الطويجين عاطيه في الدار، قال لي الله يعطيك الصحه، من نهار اللي جيتي وانت مغطيه فينا بشهيوات. لا لا، الصراحة تبارك الله ما شاء الله عليك، طيابك بنين، عرفتي الريحة بالصحة عاطيه حتى الليل. ايوا الله يخطيك اختي فاطمة الزهراء، هذا واجب عليا انا كنديرو. بارك الله فيك اختي، الله يكبر بيك. حسنتي اي حاجة احتاجيتيها مرحبا، انا راه بحال اختك. الله يخطيك، عارفه اللي كاين، وانا مرتاحة معاكم وكنحسبكم عائلتي بحال كاينه في دار. راكي شتي كنتصرف عادي وكنشقى من قلبي، واي حاجة كنديرها من قلبي، ما كاين لا غدر لا حتى شي حاجه. الله يخطيك حبيبتي. المهم في العشية ان شاء الله راه باغا نمشي نتقدى كاع داكشي اللي خاص. المهم تيشوفي قلبي، بانت لك شي حاجة ناقصه قوليها لي، وانا راه عارفه الشيء الاخر اللي خاص. واخا صافي صافي، واخا. تهينا نيت شي الحيمات بالبرقوق الصراحه. غاجيبي اللي بغيتي، انا نطيبو لك، انت امري وانا ننفذ. بارك الله فيك اختي، الله يكبر بيك. آمين. الله يطول لي عمرك. امين اختي. يلا نخليك. واخا، الله جي وجد يسهل. الغدا ونغوت لك. واخا. واخا اختي. ساكنة الناس شحال دراوش، الله يعمرها دار. تبارك الله الطاجين رجع لهم زوينات. وياه، هاد البنت هادي والله الا ناضيه، الطواجن كتصرعهم. ايوا راه ضروري تا عمي راه عجباتو الماكله. عجباتني الماكله والله الا الطاجين بخير كاع. يا شتي الوالد، عينا ما نقولوا لك راه خلي البنت تجي تعاوننا، كانت هذه كتحط لنا غير الضحك ناكلوه. ما كلتي انا ما كتعجب بصح عمي، ما كلتي خايبه. انت كتصاوب ان شاء الله. هي كطيب، انا عارف كطيب القلب. بازلك سيرتي تغسلي يديك باش تمشي لخدمتك. واخا لا مرحبا. ايوا شنو غادي ديروا للعشاء؟ والله ما عرفت، انا الصراحة مشهيه اللحم بالبرقوق. اللحم بالبرقوق في العشاء، صافي واخا. المهم دوزي تقضاي وقضي الغرض، حيت انا راكي عارفه نتعطل شوية اليوم في الخدمه. صافي غير سير، انايا دابا غادي نمشي نتسخر انا وياه ونجيب داكشي اللي خاص. يلا انا غادي نمشي للخدمه، نغسل يدي ونمشي للخدمه. يلا سير، الله يسهل. الوالد الله يعاونك. الله فراسك. الله يعاونك، الله يعاونك. الله يعاونك. ايوا عمي شتي تبارك الله الدريه حادقه ما شاء الله عليها. الله يرضي عليها. زعما تتحط على الجرح برا الصراحه. الطاجين والله. بخير. وياه واش شتي تبارك الله داكشي معلق هو هذاك. كطيب تبارك الله، ما عندي ما فاطمة الزهراء الله اختي، يسهل صافي عليها. ساليتو. وياه سالينا. ايوا بالصحة والراحه، بالصحة والراحة بابا عياد. الله يخلف عليك، الصراحة جا زوين ما شاء الله عليك. الله ايوا يخليك. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. بعدا مني كاينه هاد البنية الدرويشه، والله يعمر دار، فين باقي تلقى بحال هاد بنات الناس. إيه، قليل. ويا عمي ايوا نوض نمشي نحط شوية ال dessert. يلا تعاون الله. واخا. شكون شكون؟ طيب اهلا بنتي، توحشتك والله الا توحشتك بنتي. لاباس عليك بنيتي؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. ربي يخليك يا بنيتي، كي دايرة انت مع الصحيحه؟ لاباس الحمد لله، نهار كبير هذا منين جيتي عندي؟ بنيتي ضروري انا جات توحشتك بنيتي. انا توحشتك كاع، ما صونيتي لي قلتي لي راكي جاية. واش غنقول لك بنيتي، قلت نجي عندك ملي تحتاجيتك على الشهر، راك عارفه، وتوحشتك وجيت نشوف. انا راه توحشتك ميمتي، زيدي دخلي، مرحبا بك. مرحبا مرحبا بنتي مرحبا. السلام عليكم. السلام عليكم. كي داير لاله؟ لاباس لاباس عليك؟ عليك؟ لاباس، كي كلشي دايرة؟ مزيان هانيه؟ الحمد لله والله. الحمد لله، بارك كي دايرة الله انت؟ فيك. لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. ولدي. انت اميمة؟ اييه. ومرحبا بك. بارك الله فيك، تحبك الجنة ولدي. الله يخطيك، امورك مزيان؟ الحمد لله، ياك والحمد. هانيه فيكم مزيانه؟ لا، الحمد ظريفة. لله، الحمد هادشي اللي لله. بغيت ولدي. درويشه ودخل سوق راسها، الله يعمرها دار. ربي يخليك وليدي. مرحبا، بغيتي وقيله الامانه؟ ان شاء الله الا بغى الله. مرحبا، هيا امي ما تجيب لك شي كاس ديال اتاي واخا. وانا غادي نجيب لك الامانة تاخذها، صافي؟ صافي الله. مرحبا لاله. الله الله تبارك الله على المسينات، باقي عا صغير. يا ربي يكون على بنتي، يا ربي يكون في زهرها. مرحبا، مزيان؟ لاباس الحمد لله. شكون جا؟ ها الوالدة ديالي جات مسكينه تشوفني، توحشاتني وتاخذ الفليسات ديال الشهر. مرحبا، قولي جات تاخذ الفليسات. واخا هكاك وتوحشاتني، حتى جات بغات تشوفني. مرحبا بها، مرحبا بها. ترحب بك. كاينه جميع. جالسة في الصالون؟ ها هي في الصالون. انا غادي نشوفها. واخا. ديري لها شي براد تاتاي. واخا، هي الاولى. مسكين شحال درويش، عمر هذا. على خويا مسكين. شو التصويره جاتو فن ما شاء الله، جاتو على مزوينات. ها ولا الايام بقيتي كاع خويا كتسول فيا ولا تصوني عليا. صيفط لي audio البارح والله ما جاوبني عليه، بحال تقول له عندو القروضه تيعلف فيهم. شو هادي شحال جاتو فن حق شوية نص. وناري عمرو طويل. الو خويا. الو، السلام عليكم. كي داير خويا؟ لاباس عليك؟ بخير؟ كي داير اختي؟ اخبارك؟ كلشي مزيان؟ والله الا كلشي بخير، وخاصك دير داك عمرك طويل. اييه. وياه عرفتي من قبيل وانا كنشوف تصاورك تنقول سبحان الله كاع ما بقى يسول فيا خويا، ما بقى والو. صيفط لك audio البارح والله ما جاوبتيني. ايوا انا ما سولتش، انا ما تسوليش انتيا، كندير خاطر تسولي فيا. ايوا راه سولت فيك، صيفط لك audio ما بغيتيش تجاوب. نعم الله، شنو اللي متلفك؟ ايوا كي داير انت وكي داير راجلك؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ كلشي بخير الحمد لله، الله يسول فيك الخير. كي داير انت؟ مزيان؟ الحمد لله الساعه. كي دايرة المدام؟ لاباس عليها؟ الحمد لله الساعه، الحمد لله. ايوا الحمد لله والشكر. ماشي ديما ديال الدار وشحال وكذا. ولا لا، جابت واحد الدريه الصراحة الله يعمرها دار، خدامه ليا هنا كلشي كدير، وانا كنبقى عا جالسة ملي كنجي. كيفاش دابا تقولي لي بان جبتي خدامه للدار؟ وياه سيدي. الخدامة اللي جبتها كنعرف عليها، مرا كبيرة صغيره؟ باقا صغيرة الدريه، دريويشه باقا، ديك كيقول هذاك 23 عام بحال هكاك. ايوا اخويا دري الله يهديك، واش عارف اش كديري؟ خدامه راه ما فهمش الثقة وباقا صغيرة وراجلك عينو زيغه، تقدر دير لك الراجل. واش كتعرف شنو كديري ولا لا؟ ولا راجل عينو زيغه، جمع راسك شويه، عرف راسك اش كتقول. ويلي مالو زعما غيمشي ليا الخدامه؟ واختي واش ما كتشوفيش الافلام؟ كتبان لك جات تخدم في الديور ودارت علاقة معها وداتها الراجل. ردي بالك من الخدامات، انا راه علمتك وصافي. الصراحة والله الا خلعتيني اخويا والله، حيت نتوما رجال كتفاهموا مع بعضياتكم، زعما انا قلت ما يديرهاش. انا راه قلتها لك، ردي البال ردي البال ردي البال، راه الخدامات راه شويطينات، تقدر تضرك بالراجل ودي. المهم انا علمتك. صافي خويا مزيان مزيان اخويا مني قلتيها ليا والله. عرفتي واخا كنت كنقول ما يديرهاش، والله اعلم عاوتاني الشيطان تيحضر. وان شاء الله انا راه في الصيف غادي نهبط. وان شاء الله خويا مرحبا بك ان شاء الله يا ربي. يلا. وما تغبرش عليا خويا. واخا خويا يلا سير الله يعاونك. يلا سلام خويا الله يعاونك. سلام. ويلي استغفر الله العظيم، زعما مولاي يديرها. نمشي نطلع عليها نشوف، انا راه حليت لها عينين هاد الايامات الله اعلم تبقى دايرة ليا شي مصيبة. نقلب مع السينتا. هاي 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 السيدة ناحسه ما خاصها حتى شي خير. حك الخويا قال لي ما تصريش عليك الخدامات. ها لالا ها لالا نوضي تقعدي، الا عندك شي شغل نوضي قضية. السيدة ناعسه يلا تتحكي لي في عويناتك. فاطمة الزهراء اختي. ما خت حد انايا. نوضي الله يرحم الوالدين، انا جايبك تخدمي عندي ماشي جايبك باش تنعسي. نوضي خملي هاد البيت شوفي حالته كي داير خانس، نوضي خملي ديك الكوزينة وجبدي الماعن حكيهم، ولا ما عندك ما يدار. درت لك شي حاجة؟ علاش كتهضري معايا بحال هكا؟ ما فهمتش. لا لا ما درتي لي حتى شي حاجة، غير عندك هذوك العوينات عاد تيدورو. تنقول انا دريوي شي ساعة اختي، لا لا ما كاينه ثقة في هاد الدنيا. نوضي تقعدي شوفي وليت ما تبقايش تلبسي لنا هاد البيجامات هكا بالسراول، ولا تلبسي لي بيجامات طوال وديري العكفه، سمعتيني؟ وراجلي مني يكون ما تبقايش دوري حداه. وانا راه ما كندورش حدا انت اختي، شتي كلشي على عينك والدار مخمله الكوزينة، حتى قضيت كلشي وطيبت الغدا وكلشي، عاد جيت تكيت ما بين ما جيت. لا حبيبتي حنا اللي كنعسو، اما انتي تفيقي عن النبوري وفي الليل تنعسي انتي الاخر حتى نعسو حنايا، كتسمعي ولا لا؟ وما تخلي حتى شي حاجة عندي في الدار كدور، الشرويطه ما تخليهاش كدور. نوضي تقعدي، نوضي نوضي تقعدي، انت كتشوفي فيا. واخا اختي. والله الا سبحان الله صافي وليت ولا قلت لك كتسطل. لا وليت انا وياك صافي مقادين. ما درت لك حتى شي حاجة. انا صدمتك مسكينه. شوفي من اليوم ديك فاطمة الزهراء اللي كانت شحال هادي ما تبقاش، صافي غنبدل معاك ال système، حيت نتوما ما فيكمش الثقة. شحال من وحده خدات موراس الدار الراجل، الله اعلم اختي انت علاش ناوية؟ ما ناوية اختي على والو، انا خدامه على مهمتي ناكلو طرف ديال الخبز وصافي. ما كون بغيتي داك الشركة ما نجي اختي نخدم عندكم. ياك اختي عاد ضربه ليا ديك التعكيره، باش داك تعكري؟ ها هذا المرطب اليوم لا، اليوم ديري عكير، غدا ديري فراجو، الغد اللي ديري كحيل وصافي. ما غتليش دير ليا في الراجل بحال هكا وزيدي. شوف ماشي عكره. نوضي تقعدي، نوضي تقعدي، شوفي شي شغل قديم. غتبقاي من اليوم ما باقاش نشوفك ناعسه وشاده السداري، كتسمعي ولا لا؟ ودوك الريالات راها قولي لامك بلا ما تبقى تجي، انا نصيفطهم ليها. ما تعرفش تبقى تجي تاخذ الفلوس في الباب وتمشي. لا حول ولا قوة الا بالله. انت راه ما كتصنتيش، انت راه خاصني نخدم معاك العنف واقيلا. صافي خصنا نايض. يلا نوض تقعدي، نوضي. إيه السيدة ولات جالسة ومسوقاش وتنعس وقت بغات وتفيق وقت بغات، ولكن انا اللي دسرتها والله الا بقات في كبنيتي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. مالك ابو عيال؟ ما كاينش، بغيتي يعني ديك الدريه مسكينه مهليه فينا باركه تعايري فيها وتبي فيها، اش بغيتي لعندها؟ واش انت سوقك شغلك دير جهة دارك، تبغى تدخلني في عظامي ولا شنو؟ واش دخلت هذا؟ ما الدريه مسكينه غير مهليه فينا، كطيب لينا ومهليه فينا. ياك عجبك الطواجن وعجبك هذاك الشيء اللي كتصاوب لك كاع النهار وهي تحط لك تزوق لك في الطابله، تيبغي تجلس يومين وكنتي غتمشي بحالك دابا وليتي جالس عندي السيمانة. واش السيمانة او هادشي هذا راه بزاف، هادشي هذا والله الا بزاف بالله. ياك. غير خليها عليك مسكينه راه ظريفة راه الله يعمر هذا. بقات فيك نجوجها لك حسن ياك. هاي دوك الشارج باش بيني وبينها الهضرة هذه تقول لها نجوجها. شوف نقول لك الله يرحم لك الوالدين بلا ما تفرع عليا راسي، حيت راسي انا ضرني. نتوما الرجال راه ما فيكمش الثقة، واسمح لي انا هضرت معاك بهذا الاسلوب. مو العيال فيهم ثقة ياك، الرجال ما فيهمش ثقة. وشوف الله يرحمه دابا ملي وليتي كتبدا تجاوب معايا سير هز صاكك وسير بحالاتك، انا ما قاد على مشاكل ما قاد على صداع، ودير في جهة دارك دخل سوق راسك. انا تنقول لك هادشي اللي كدير فيه راني ما عاجبنيش. او كاع نوض حاضيه غادي عندها الكوزينة جاي شي شوية تمت جلسي ارتاحي يا بنيتي. واش كتخلصها ليا انت من جيبك؟ ضربتيها بسقله دابا. او باس والله الا اش باس. غادي نقول لك، اش غادي نقول لا اله الا الله محمد رسول الله. سير سير لا حول ولا سير دخل سوق راسك سير. وي استغفر الله العظيم الراجل بقات فيه. لا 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 هادشي ما بقاش عاجبني انا في هاد الدار. اليوم شيخي عجباتو، غدا تعجب راجلي، وصافي انا اليوم يخرجوني للزنقه ما فيهاش. والله الا كانت لك واخا عليك تياسليع فين والله لا بقات فيك هتسناي. الله يا ربي. بابو عيد. شوفي ما تقلقيش فاطمة الزهراء، راه شوفي قلبها بيض واخا بخير، قلبها بيض راه سمحتي بيها كلشي، راه قلبها بيض راه كتبغي في كلشي. عارفه بابو عيد، انا اختي فاطمة الزهراء عزيزه عليا وكتعامل معايا مزيان، غير يمكن كنت معصبة ولا معصبة شي حاجة في الخدمة. هذاك الشيء انا ما نديش عليها، هي راه عزيزه عليا وخيرها سابق. خاصك شي حاجة نجيبها لك من الحانوت؟ لا ما خصني ما والو. يكون. لا ما خصني والو بابا عيد، شكرا الله يخلف عليك. مسكين. إيه. هاي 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 كتجفي لي زعما، واش هذا جفاف هذا؟ عقول لي واش هذا جفاف اللي كتجفي ليا؟ كنجفف اختي فاطمة الزهراء، شنو بغيتي؟ اش كنت يقول لك داك الشارف العقوش؟ اش كنت يقول لك؟ ويلي ما قال لي مسكين حتى شي حاجة. كاع اللي شوف لي شي حاجة قضيها كاع النهار كتملسي ليا في الارض. انت واش هذا هو الشقة؟ عقولي ليا. شوفي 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 الحيوطه كي مغبرين، شوفي الحالة كيفاش دايرة. ما اختي واش جايباني، واش جايباك انا تشقاي عليا ولا جايباك باش تجلسي ليا في الارض وديري لي انايا؟ واش كاين شي واحد كيجف على ركابيه؟ اختي واش حرشك عليا شي واحد؟ حرصني عليك شي واحد؟ شوفي مازال ما شتي حتى شي حاجة، حيت انا ما كنتيقش في الخدامات، سمعتيني؟ كان شحال هادي عطاتك وجه، دابا لا، داك الوجه اللي كنت عطاتو لك شحال هادي ماشي هو هاد دابا. نصايبك شي كاس ديال الويس بنتي. ما تصاوبي حتى شي حاجة، صاوبيها لمخك. هي وليتي تقولي لي حاجة تصاوب كاس الويس، زعما اللي بدك معصبة. لا صافي انا اللي معصبة اختي. ياه انت اللي معصبة، ونوضي تكعدي عليا، نوضي نوضي شوفي لي شنو ديري، نوضي تكعدي. صافي اختي فاطمة زيد على ما عرفتي داير من هادشي باش تربح. لا لا انت اختي ما بقيتش مرتاحة لك، ما نكذبش عليك، غنشوف شي حل تيجي مو يدير لي معاك شي حل. صافي اختي. اويلي استغفر الله العظيم، وليتي انا بغات ديري لي انا في هاد الدار برنسيسه ولا شنو؟ والله الا نخرجك من العين بلا ندخلك معايا المخيط، وغتسناي شوفي معايا الاخر انايا، وبلاتي تيجي هو ونشوف لك شي حل اختي نوصلك لداركم، حيت انا بزاف عليا. بلاتي لهداك الشارف يجيو تحاولوا عليا في داري. ميمه سي وليد لاباس عليك؟ الحمد لله. مالكي؟ والو ما مالي حتى شي حاجة. كيفاش ما مالكي حتى شي حاجة؟ مالكي انت وفاطمة الزهراء كنسمع خوتكم من برا. لا يمكن ماشي حنايا، يمكن سمعتي شي غوات ديال الناس ديال الفوق كيفاش ولا ماشي انت؟ علاش كتبكي؟ ما كنبكيش، فاش كنت نتجفف مع جافيل في الحساسية وبقاو عينيا كيدمعوا. المهم. سيري ترتاحي، حطي داكشي وسيري ترتاحي. واخا. هذاك الشيء حطيه من يدك وسيري ترتاحي. واخا نمشي نبدل عليا. سيري اختي سيري. واخا. مال فاطمة الزهراء، مال فاطمة الزهراء هاد الايام كلها ولات ربي ما فهمت مالها، والله ما فهمت مالها من البارح وهي دايرها غير بوحدها. نمشي نشوف مالها. والله لا هاد الوقت هذا اللي مشيتي تشوفي بزاف عليا من هادشي. لا لا. منير على سلامتك. الله يسلمك. مالكي مع هاد البنت؟ ياك مالي معاها. ايوا سيدي ولات هي ولات باغا تولي ولات الدار، بغات تخرجني انا ولات باغا تبقى هي. كيفاش ما فهمتش هادشي؟ كنسمع غواتكم من الزنقة، ياك لاباس؟ ما بقاش كتحترمني، كدير هي داكشي اللي كيقول لها راسها او بزاف. وزعما راه انت اللي جبتيها، ونهار الاول انت اللي كتقولي مزيانه وحنا ما لمسنا فيها غير الخير. حشومه هادشي اللي درتي ليها. ياك. السيدة مزوطه في الارض وكتبكي. ياك شديتها دابا انا نتفتها ريشتها دابا. منير عارف راسك اش كتقول، خليني مني ليها، اذا دارت شي حاجة انا اللي غنتحمل مسؤوليتها. وزيدون الا ما عجبتنيش غادي نديها لدارو صافي سالينا، حيت انا طلعت ليا في راسي ما نكذبش عليك. شوفي نقول لك واحد الحاجة، ديها لدارهم ولا تشوفي شغلك، هذاك الشيء ديالك ماشي ديالي انا. انا غير اللي كنقول لك حسني المعاملة ديالتها، ما تعامليش معاها خايب. الا استغنيتي عليها ولا على الخدمات ديالها، رغم انها انسان الله يعمرها دار ما كاين حتى مشكل، حقك هذاك، ولكن ما تعامليش معاها خايب، ما تخسرش معاها الهضرة بحال ما هكاك. دخل سوق راسك، هذاك الشيء بعيد عليك. ياك دابا انت قلتي لي منك ليها صافي، خليني مني ليها، انا اللي غنشوف شنو غادي ندير ليها، ولا ما بغاش تتكاد ديك الساعة عارفه شنو غندير. شوفي راه الظلم ظلمات، ما تبقاش تظلم عباد الله. وزيدون نزيدك واحد الحاجة اخرى، راه انا اللي راجل في هاد الدار. لا انا اللي كنقول شنو اللي يكون وشنو اللي ما يكونش. ياك لا لا. دابا تشعل الخدامة باغا تدخل فيه. غندخل في كل شيء، في داري كندخل في كل شيء. منير سير بدل ساعة اخرى قبل ما نديرو شي حاجة ما تعجبكش. وصلنا لهاد الهضرة هادي كاملة، انت راكي وليتي دبانتك كتزنزن وما عرفتش انا فين غادي نوصل، فين غتوصلي بهاد الشيء ديالك هذا. المهم غنمشي فعلا نبدل الساعة بواحدة اخرى، ولكن راجعي راسك وراجعي اوراقك، راه ما بغيتش نخسر انا وياك فاطمة الزهراء. الله يهديك. والله الا باص لك هاد السيد ولا يجي منها، راه قلت انا شي حاجة ماشي تالهي. السلام عليكم. السلام خويا منير. بخير اميمة؟ لا باس الحمد لله. لاباس عليك؟ الحمد لله. باقا مقلقة؟ لا مقلقة ما والو، مشيت بدلت عليا حويجاتي ودوشت وساليت شغال وجالسه اخويا. المهم شوفي تقلقيش، راكي عارفه فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء انسان الله يعمرها دار وبخير. هاد الايام ما عرفتش مالها، حتى الوالد راه تشكى ليا منها، قال لي راه ولات كدور فيا وكتنهزرني، وزعما هادشي ماشي ديالها، ولكن ما عرفتش مالها، والله ما عرفت مالها. واش نقول لك اخويا، ماشي مشكلة، stress ديال الخدمة وداك الشيء خليها ما عادي، انا ماشي مشكل، الدنيا هاني خويا منير. شوفي انا نبغيك تكوني معنا كيف ما النهار الاول، ما نبغيكش تقلقي، نبغيك حنا خوتك وان شاء الله غنبقاو خوتك، كاع ما تقلقي وما ديريش في بالك صافي. شوفي الا خصاتك شي حاجة اختي قوليها ليا. هاي هاي صافي عادي. ولاش كنشوف؟ شنو كتشوفي؟ ياك سبحان الله، داكشي اللي كان في بالي هو اللي واقع. صافي اش ليه بيا ضربتي ليا براجل تديتي. بلاتي نشرح لك هذا راه اش غتشرحي لي؟ اش غتشرحي لي؟ واش انت دايرة يدك في يديها وكتقول لي حق لا بحال اختي؟ راه فهمتي الموضوع غلط. غلط. الله يهديك، هاد السيدة راها بحال اختي، وراه انت خصك تمشي تشوفي شي طبيب، راكي وليتي ماشي هي هادي. شوف منير، شفت بعيني ما قال لي حتى شي واحد، من اليوم ما تبقى تعرفني ما نعرفك، براتي توصلني كتسمعني، انا غنهز حوايجي وغنمشي بحياتي، حيت انت نكرت الخير وما كتسويش، ما خليتش ما درت عليك. ودابا كنت غتعامي دخلت لداري، هزيت لك حوايجي اللي كنلبس عطيتهم لك وما فكش الخير. وفاطمة الزهراء الله يهديك. منير صافي سالينا سالينا. اشنو سالينا؟ ما عندي ما ندير بك، صافي سالينا انا وياك، عطيني براسي الله يعاون العون، حيت انا شفت بعينيا وحسبي الله ونعم الوكيل فيكم، الله ياخذ فيكم الحق. سمعيني، الله ياخذ الحق في اللي ظالم. شوفي عييت ما نصبر عليك فاطمة الزهراء، ما خليتي ما درتي، وعييت ما نصبر عليك باش تزيدي تتهميني كاع هكايا، وانا كنهضر مع السيدة بحسن النية وما كاينه حتى حاجة. وداك باش من دالك اللي خدامه كتنهزري فيه، اللي خدامه كتغوتي عليه وديرها بحال الشيفون. ياك دابا صافي هادشي كله دابا انتقمتي مني، ها حيت انا كنت كنشوف شي حوايج ما كيعجبونيش، باك تا هو ما كيسواش كاع النهار هو كيدور عينيه في الدريه، تقول لك حكا لا كطيب كدير كتبع شحال من مرة كتشوفو داخل عند الكوزينة. دابا شنو هو الحل عندك انت؟ صافي عطيني براسي والله يسهل علينا وعليك، صافي ما تبقى تعرفني ما نعرفك من اليوم سالينا. نتلاقاو في دار القاضي راه كنطلقها. الله يعاونك. الله يعاونك. وين اخويا راه فهمت الموضوع غلط. واش دابا بحال انا السبب وانا راه ما دايرة حتى شي حاجة، لا انا لا انتم هادشي كامل. المهم انت شتي كلشي بعينك، واش درنا شي حاجة اللي ما هياش؟ لا نشرحوا ليها راه. اختي ما عندي ما نشرح ليها، انا عييتك بغات تطلق والله حتى نطلقها. انا با اللي ولدني وما كتحترموش، اش بقى لي نزيد معاها؟ حسبي الله ونعم الوكيل. والوالد صافي راني فضيت مع فاطمة الزهراء، راه مشات بحالها. وما بغيتش ولي تطلقها زعما، واخا هكاك دايرة سميتو، ما بغيتش ولي تطلقها والله. والوالد واش غادي نخليوها تزيد فيه؟ راه الوالد راه شتي كلشي على عينك، وانت ما بقاتش كتحترمك. انا ولد ديراني بحال كاين بحال ما كاينش، ديك بنت الناس مسكينه ظالماها وحشومه الوالد. وكل غير كانت كتعامل معاك انت وكتشد ليا بخاطري، ولات الوالد هضره جوج كدور فيا ولات باغا تضربني. داكشي الله يهديها وصافي، زعما ما بغيناش هادشي هذا، ولكن هي دارتها لراسها ما عندها ما ندير ليها. هذاك الشيء اللي كاين الوالد. المهم الوالد نخليك دابا، انا غنمشي نرتاح واحد شوية راني عييت. الحمد لله اللي داز كلشي على خير، خدات جوج دريال ديالها وطلقات، الله يعاوننا ويعاونها. الله يسهل عليها. هذاك الشيء اللي كاين الوالد. هادي راه مسخوطه، هادي خلات على الدار كي دايرة والخيورات حقه ما حقه. ولا راسك بنتي تغني. السلام عليكم. السلام وليدي، كي لاباس داير؟ جميلة بخير؟ الحمد لله، كي داير؟ لاباس عليك؟ لاباس وليدي. الحمد لله بارك الله فيك، على سلامتك. الله يسلمك وليدي. جيتي على الفلوس؟ ايوا ان شاء الله، ولكن جاني شي صداع هذا ما عجبنيش الحال وليدي. ايوا هادشي اللي عطا الله. عاودت لك اميمة؟ اييه راه بنيتي ودي عاودت لي وليدي. شوفي يا جميلة. نعم سيدي. هادشي اللي عطا الله، وهذا هادشي مقدر ومكتوب من عند الله. دابا الفلوس ديالك راه كاينه موجودة، انا غنعطيها لك، ان شاء الله. ولكن بغيت نهضر معاك بشي حاجة اخرى الا كان ممكن. مرحبا ولدي مرحبا، راك غالي وعزيز. لا يخطيك بارك الله فيك. بالنسبة لاميمه، اميمة دوزات معنا هاد المدة، انسانه الله يعمرها دار، وعندها نيشان ومحترمه وداخله سوق راسها وحادقه. ما نكذبش عليك، انا طلقت وخصني نتزوج، ضروري ما خصني نتزوج. ف بغيت نقول لك بلي راني بغيت نخطبها منك. شنو وليدي قلتي؟ بغيت نخطب منك اميمة، واش عندك شي مشكل؟ وما عندي حتى مشكل، بالعكس انا فرحانة، ولكن وليدي جاتني بحال نوض علينا الصداع ولا شي حاجة. لا وليدي. اش من صداع اخالتي جميلة؟ وتطلقتي الدريه وجات بنتي هي اللي داروا فيها السبه وداروا قالت شي حاجة ما دارت، وطرا عارفه الله يعمرها. خالتي جميلة. نعم وليدي كبيت. راه الله كيشوف. ونعم بالله. بنتك الله يعمرها دار ونيشان، وانا بغيتها على سنة الله ورسوله. ان شاء الله. ميت مرحبا وليدي. عليه خطيك اخالتي مرحبا وليدي، جميلة. غنلقى ما احسن من وليدي. بارك الله فيك. مرحبا وليدي، الا كانت مكتبه لك في النصيب راه مرحبا. ان شاء الله باذن الله. والمهم اخالتي جميلة، انا غادي نجيب لك الامانة وهضري لي مع اميمة وقدي لي المسائل. صافي كون هاني وليدي، سير الله يعاونك. ما قلتي لا يخطيك اخالتي جميلة. بارك الله فيك.